تفضل تفضل تفضل. شلونك عمي؟ تفضل تفضل، البيت بيت، تفضل. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، تفضل يا أخي. اسم الله، اسم الله، اسم الله يا عم، اسم الله. وين وين؟ انا اسم الله، اسم الله. وين؟ ما في شيء، اسم الله. ما في شيء وين؟ انت وقعت. تعمل الله. تفضل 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 يا دقيقة. شنو هذا؟ ماكو، ما شنو هذا؟ انا غلطت بتربيتك. عجلتني تفضل. حلو هذه الفواكه، خبص. شيك شيك، تفضل يا أبو، تفضل تفضل. قدامي. اهلا وسهلا، انت بدري حضر لنا الشاي. يا اهلا وسهلا ابو كاظم. اهلا بيك يا ابو حسين، احنا بصراحة جايين نخطب بيد ابنك لبيتنا. العفو العفو العفو، لا لا لا، بايد بنتك لابننا. شنو؟ ما اسمع صوت، وين؟ ايه ابنك يا ابنك. انتم اخوان، ايش تبغى؟ لا تحكي، تعال الاب وحش، انت ايش عليك؟ بصراحة جايين نخطب ايد بنتك لابننا. يعني إيه. بدري. ايه، ما ادري، هاي بعدنا ما جابت لنا الشربت، شنو هاي؟ اسال اسال. ما شو طيب شاي عندكم وشربت؟ شاي شاي. اريد شاي انا، مو حار يحرق البلعوم. شاي تمر، هذا ضيفنا، هذا عمي. عمي، انا ابوك ولا؟ مو هذا عمي. لا، اسال، راح اشوف. يلا. اقعد معنا، خلينا. بس مش قدام رجال شو زعطوط ثاني؟ مو ابني، انت ما تفهم، انت زعطوط يا اخي يعني. بصراحة بنتي موافقة. نروح خلينا نشوف بنتك بدريه. ما في شيء. الظاهر الظاهر كسر. عمي. الظاهر كسر. بس عمي النظارة جبت عشان كذا بس كنت ما اشوف، ما اشوف. بس اشوف بدرية. قاعد هذا صدق يا عمي. ايش تعال قاعد؟ كابليه كابليه كابليه. فرحان يعني، فرحان طبعا. وكان بيوم ما زوجت امك ما سويت هيك. ها بنت بدرية، بنت بدرية، عندنا مي، ما نريد شاي، يلا. كويس. هواي علينا. تفضل بنت بدرية، تفضل. هسه الصينية بيها مي. طبعا خوش مرة. خوش مرة مبينة. تفضل تفضل، شنو المي؟ Bruh. على كيفك، على كيفك يا، على كيفك حجي، ما يخالف حجي، على كيفك. صار ها؟ يلا يلا، ماكو شي ماكو شي ماكو شي. لكن تحتاج هسه تحتاج من السوق. شبي المي؟ شبي المي؟ مي نعمة من الله، يلا. شبي المي؟ ولا نعمة، عرفت شلون كنا ماي. يلا اقعد عبد. كله من البهاء. ليش بيمك؟ يلا ما صار شيء. ايش بيك عمي؟ ما صار شيء، ما صار شيء. انت شفت البنات شو تقول كيف؟ موافقين تدور. وين؟ وين؟ مبارك جايبه؟ ديك عليه. الو شنو؟ اصلا ما وين؟ ها؟ امي ماتت. يا صرت ارمل، صرت يا ما سوداء. كنت يا سوداء ما كنت والله ما على كيفك، على كيفك والله. مش شحاتك شحاتك. مرتي بعد من تنظف لي شحاتي وسخه من تنظف لي اياها بعد. اشتغل.